بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق
الله الرحمن الرحيم. قل الرحيم.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق
الرحمن الرحيم قل
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن
الرحمن الرحيم قل الرحيم
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بسم الله الرحمن الرحيم قل بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق
ما أريد منهم
إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ
الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم قل إن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت
الدين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بسم الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء
الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قل وهو خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. له إنه بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت
وَلَقَدْ